السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازاي لو عندك باب خشب كبس والباب مفيش عليه منظر جمالي وعايز تطبق عليه دهان الاسطر الشفاف بطريقة احترافية؟ طيب ايه رأيك ان ممكن ننفذ على الباب ده الوان الواح الملامين الخشبية ونعمل نفس التأثير اللي حضراتكم شايفينه ده؟ لو عايز تشوف الطريقة من البداية للنهاية بأسلوب مبسط يبقى لازم تتابع معانا الفيديو للنهاية، وما تنساش تسجل اعجابك بالفيديو وتشترك معانا في القناة لو اول مرة بتشوفنا، واعمل مشاركة للفيديو ده علشان غيرك يستفاد. ما تيجوا كده مع بعض نشوف محتوى فيديو النهاردة ان شاء الله يكون فيه استفادة ليكم. اول خطوات العمل بزيل الباب اللي حضراتكم شايفينه من المفصلات. الفيديو ده هسيبهولك في الدايرة اللي هتظهر لك فوق. تاني خطوات العمل بستخدم شريط لاصق وبغلب بيه مفصلات الباب علشان احافظ عليه من الدهانات. في الخطوة اللي احنا فيها حاليا بستخدم معجون بلدي عبارة عن اسبداج ومضاف اليه غيرة ومضاف اليه نسبة بسيطة من الماء، وببدأ امزجهم مع بعض علشان احصل على المعجون البلدي. لو عايز تشوف ايضا الفيديو ده هسيبهولك في البطاقة اللي هتظهر لك فوق. بعد جفاف المعجون بستخدم صنفرة رقمها 120 وبصنفر الباب بجميع تفاصيله، بمعنى بالنسبة للباب اللي حضراتكم شايفينه فيه فحر باستخدام اللوتر بصنفره الأول، وبعدين العالي من الباب بستخدم له دباب صنفرة وببدأ أصنفر بنفس الطريقة. زي ما حضراتكم شايفين ده كده الشكل النهائي للباب. بعد مراحل الصنفرة ببدأ أفرد الأبواب بتاعتي بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، وبستخدم في الخطوة دي سيلر أخشاب، سيلر بولو يوريتان أو يوريسان، ومعاه المصلب بتاعه أو المجفف. طريقة التخفيف بنسبة من 1:1. طريقة التخفيف باستخدام مخفف أكريليك أو المذيب السريع. طيب هل بعد مراحل المعجون ممكن نعزل باستخدام السيلر العادي وبعدين نستخدم بروتان؟ نعم، تقدر تستخدم نفس الطريقة أو ممكن تستخدم البروتان مباشرة. طيب لو مش متوفر عندي السيلر بروتان هل استبدله بالبليستر؟ بس قبل البليستر استخدم سيلر عادي وبعدين صنفر باستخدام صنفرة رقمها 220، وبعدين ادهن البليستر بتاعك طبقتين او 3 طبقات. تمام كده. طيب اضافة المصلب على السيلر البروتان بنسبة 2% 1 كيلو مخفوف. في الخطوة دي بستخدم مسدس الدهانات وبدهن طبقتين أو 3 طبقات، وبيكون كل طبقة عكس الطبقة الأولى زي ما حضراتكم شايفين كده. احنا نفذنا على القناة فيديو بيوضح خطوات استخدام المسدس. الفيديو ده هسيبهولك في البطاقة لو حابب تستفاد وتتفرج عليه. طبعا في الخطوة دي لو عندك مجموعة أبواب أو مجموعة شغل تبدأ تريحهم مع بعض، مش شرط انك تدهن جميع الطبقات مرة واحدة. تمام كده. زي ما حضراتكم شايفين كده الشكل النهائي للأبواب. في الخطوة دي بعد الجفاف بتقدر تقلب الباب مباشرة وتدهن الوجه التاني من الباب. ده كده الشكل النهائي للباب. بترك السيلر تقريبا 12 ساعة يجف. وفي الخطوة دي بستخدم صنفرة رقمها 180 وبصنفر الباب بجميع تفاصيله. ببدأ في صنفرة الباب بجميع تفاصيله، بجيب حفر اللوتر الأول وبعدين العالي من الباب بستخدم له دباب بصنفرة. ده كده الشكل النهائي للباب. بعد مراحل الصنفرة ممكن تشيك على الباب لو في أي تفاصيل محتاجة معجون، هتستخدم نفس المعجون المستخدم سابقا المعجون البلدي، وهتبدأ تشيك على الباب. وبعد الجفاف استخدم صنفرة رقمها 180 وابدأ صنفر المعجون. بعد مراحل المعجون ومراحل الصنفرة هتستخدم نفس الخطوة اللي احنا فيها حاليا. في الخطوة دي بستخدم دهان دوكو نيتروسيلولوز عبارة عن أصفر أكسيد دوكو، وبستخدم معاه لون بني دوكو، وببدأ أمزجهم مع بعض بنسبة قد ايه؟ بنسبة 1 أصفر إلى ربع بني فاتح، إضافة التونر لهم بنسبة 1:1. يعني وليكن لو استخدمت كيلو دوكو
بضيف عليه كيلو من التونر الحار او المذيب السريع. وباستخدام مسدس الدهانات ببدأ ارش طبقتين او 3 طبقات بحيث ان انا استر الباب بالكامل. طيب بالنسبة للباب اللي باللون الأخضر أو الباب المقاوم للماء اللي لونه أخضر، هل الدوكو بيغطيه؟ زي ما حضراتكم شايفين كده أنا برش طبقة واحدة بيبدأ يستر معايا. يعني الدوكو من مميزاته إن هو بيستر لك أي لون سابق زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد جفاف الدوكو تقريبا بساعة بستخدم في الخطوة دي لاكيه مط عبارة عن أصفر وبني وأسود، وبستخدم معاهم تونر مخفف بطيء الجفاف. النسب المضافة 1 أصفر على 1 بني زائد ربع أسود لاكيه مط. اللاكيه معروف في بعض الدول بالزمالتو أو بالصباغة الزيتية الغير لامعة. تمام كده. طيب ممكن الصباغة دي تضيف عليها زيت مغلي أو تضيف عليها جليز بطيء الجفاف أيضا علشان تقدر تشكل في الباب وتبدأ تجزع فيه براحتك. تمام كده. النسب المضافة من الجليز أو الزيت المغلي بمقدار 20% على الكمية المستخدمة، وإضافة التنر البطيء بنسبة 50%. في الخطوة دي بستخدم الفرشة وببدأ استخدمها في حفر اللوتر علشان أخف منها الصباغة أو اللاكيه. تمام كده. طيب حوالين المفصلات ببدأ أجزع بيها كده. وفي الخطوة دي أيضا بستخدم ليفة غسيل الأطباق، بتعمل معايا تأثير حلو جدا زي ما حضراتكم شايفين، يعني تسنينة حلوة جدا على الباب. في الخطوة دي أيضا ممكن تجزع براحتك، ممكن تعمل أي تأثير. إضافة الزيت المغلي أو الجليز إن هو يخلي اللاكيه فيه روح إزاي؟ ان الدهان ياخد ويدي معاك، يعني ما يجفش بسرعة، تقدر تشكل فيه براحتك. يعني لو استخدمت اللاكيه المطفي فقط لوحده ممكن يجف معاك بسرعة. تمام. فاضيف نسبة بسيطة بس من الجليز. لو ما فيش جليز ضيف ايضا زيت مغلي. طبعا الجليز او الزيت المغلي له اسماء مختلفة في بعض الدول. يا ريت اللي يقدر يفيدنا يحط تعليق، خلي الكل يستفاد من فيديو النهارده. بسم الله ما شاء الله التأثير ظهر معانا، وبعد الجفاف بقى شكله جميل جدا. تمام كده. بترك تقريبا اللاكيه المطفي تقريبا 12 ساعة اتأكد من جفاف اللاكيه. وفي الخطوة دي بستخدم نفس السيلر المستخدم سابقا، السيلر بروتان، وبضيف عليه الملون المناسب. طبعا في الخطوة دي انا بستخدم لون جوز فاتح جدا، يدوبك بس بثبت اللون علشان اللون يكون معايا فاتح، والتأثير اللي انا عامله على الباب يكون ظاهر معايا وواضح معايا. زي ما حضراتكم شايفين انا برش طبقتين علشان استر الباب بالكامل ويكون اللون مخاوي معايا. يعني انا ما ينفعش ان انا اسيبه على الدهان الزيتي، لا لازم اعزله باستخدام السيلر البروتان ومضاف اليه الملون المناسب، وبرش طبقتين زي ما حضراتكم شايفين كده. بسم الله ما شاء الله بدأ يظهر معانا. يعني الفيديو ده متعوب عليه جدا، فما تبخلوش علينا بدعم الفيديو ده باللايك، واشترك معانا في القناة لو اول مرة بتشوفنا، وبعدين اعمل مشاركة للفيديو ده خلي الكل يستفاد منه. بترك السيلر تقريبا ساعتين يجف مظبوط. وفي الخطوة دي بستخدم صنفرة رقمها 1200 او صنفرة 400، وببدأ اصنفر الباب علشان ازيل اي شوائب موجودة عليه باستخدام الصنفرة. بعد مراحل الصنفرة ببدأ أوقف الباب زي ما حضراتكم شايفين كده، وببدأ أحط وراه وصلة خشب علشان أقدر أدهن الباب من الطرفين. احنا عملنا فيديو سابق على القناة ازاي ترش باب زي ما حضراتكم شايفين كده على الواقف. الفيديو ده هسيبهولك في البطاقة اللي هتظهر لك فوق. تمام كده. في الخطوة دي بستخدم ربع لمعة فيرني ورنيش أو لكر ربع لمعة، وبدهن طبقتين زي ما حضراتكم شايفين باستخدام مسدس الدهانات. تمام كده. بين كل طبقة وطبقة تقريبا دقيقتين بس، وبعدين ادهن الطبقة التانية. لو عندك كمية شغل ابدأ ريحهم مع بعض. طيب بقى يا عم كفاية رش، خلينا نشوف الباب ونشوف جماله. بسم الله ما شاء الله ده كده الشكل النهائي للباب بعد ما انتهينا من مراحل التأسيس ومراحل التشطيب.
زي ما حضراتكم شايفين ده كده الشكل النهائي للباب، يعني بفضل الله بعد مراحل التأسيس والتشطيب حصلنا على النتيجة اللي حضراتكم شايفينها دي. ألوان زي ألوان ألواح الملامين الخشبية. أتمنى أكون أفدتك من خلال فيديو النهاردة. لو عندك أي استفسار سيب لنا استفسارك وتأكد إن هرد عليك أو هعمل بيه فيديو. ما تنسوش دعواتكم لينا بالتوفيق، اللهم اجزيه خيرا في الدنيا والآخرة. ما تنساش تسجل إعجابك بالفيديو وتشترك معنا في القناة لو أول مرة بتشوفنا، واعمل شير علشان غيرك يستفاد من فيديو النهاردة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.